السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة وطالبات الصف الثالث الإعدادي، أهلا بكم. عاملين إيه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. فيديو النهاردة إن شاء الله نحل في امتحان مهم جدا جدا، من أهم الامتحانات المتوقعة لامتحان الترم الثاني. حلينا امتحانات مهمة جدا على القناة، مجمعها لكم في قائمة تشغيل، هتلاقوها في قسم قائمة تشغيل على القناة. كمان هسيب لكم الرابط بتاعها في صندوق الوصف أسفل الفيديو وفي أول قائمة مثبت. يا ريت تراجعوها قبل الامتحان. عايزاكم تركزوا معايا كويس قوي، تكبروا الشاشة وتعلوا الجودة علشان نشوف كويس. ويلا بينا نبتدي على طول. طبعا زي ما احنا متعودين ان اول سؤال هيجيلك سؤال الدايلوج. بنعمل ايه؟ هتقرا الاسئله كامله على بعضها، تفهم معناها كويس علشان ما تغلطش في الاجابه. تقرا اول جمله بتجيلك، ده بتفهمك الدايلوج بيتكلم عن ايه، وكمان احيانا بتكون فيها اجابه للسؤال. فبيقول لك ايه؟ نادية and ليلى are talking about renewable energy، بيتكلموا عن الطاقه المتجدده. فنادية بتقول good morning ليلى، فليلى good morning نادية. could you explain something to me؟ يعني ممكن تشرحي لي شيء ليا، عايزاها توضح لها حاجة أو تشرح لها حاجة. ليلى سألت سؤال، فنادية قالت لها renewable energy is a kind of energy، هو نوع من الطاقة that's easily replaced، اللي من السهل ايه؟ استبداله. فليلى قالت ايه؟ فنادية قالت the solar energy and wind energy، يعني الطاقة الشمسية وطاقة الرياح. فليلى قالت لها is oil renewable energy، هل النفط طاقة متجددة؟ فنادية قالت ايه؟ وقالت لها anything else، يعني شيء آخر. عايزة تسألي سؤال تاني يعني. فليلى قالت ايه؟ نرجع بقى من الأول تاني. ليلى بتقول good morning نادية could you explain something to me؟ فأكيد هتقول لها yes of course، أيوة بالطبع. فسألتها what is that، وبعدين سألت سؤال. فنادية قالت لها renewable energy is a kind of energy that's easily replaced، يبقى هي بتعرف ايه؟ الطاقة المتجددة. يبقى هي بتسألها ايه هي الطاقة المتجددة دي، فهتقول لها what is renewable energy، يبقى what is renewable energy. بعد كده ليلى سألت سؤال، فنادية قالت لها the solar energy and wind energy، يعني الطاقة الشمسية وطاقة الرياح. يبقى هي بتسألها عن أنواع الطاقة المتجددة، فهتقول لها إيه؟ what are the kinds of renewable energy؟ what are the kind أو the kinds of renewable energy؟ ايه هي انواع الطاقة المتجددة؟ بعد كده ليلى بتقول is oil renewable energy، هل النفط طاقة متجددة؟ طبعا no it isn't، no it isn't. بعد كده بتقول لها anything else، طبعا هتقول لها no thank you، thank you شكرا. نيجي بقى لتاني سؤال معايا. read and complete the text with the words from the following list. جايب لي كلمة cars سيارات، where was carpets يعني سجاد، thread يعني الخيط، weaver يعني النساجون أو النساج يعني. فبيقول لي weaving is an Egyptian tradition، يعني النسيج أو النسج هو تقليد مصري but there aren't many traditional in Egypt today، لكن لا يوجد الكثير من التقليديين اليوم في مصر. طبعا weaver المفروض تكون جمع كمان ونقول weavers عشان قال ايه there aren't many. لكن الآن لا يوجد الكثير من النساجون التقليديين اليوم في مصر. many things ايه made by weavers many years ago، يعني الكثير من الأشياء طبعا صنعت بواسطة النساجون منذ سنوات عديدة. يبقى ايه where ولا was؟ طبعا دي مبنية للمجهول في الباسف، فهنقول where عشان عندي many things هنا جمع. يبقى many things were made by weavers many years ago. they made bags يعني صنعوا bags حقائب، chairs كراسي، and ايه طبعا and carpets وسجاد and carpets which are sold in shops اللي بيباعوا في المحلات in كايرو في كايرو and London. It's a great job to recycle all the plastic bags into long A to make colorful bags، يعني إنه عمل عظيم أو وظيفة عظيمة في إعادة تصنيع الحقائب البلاستيكية وتحويلها لإيه طويل لصنع الحقائب الملونة chairs الكراسي and carpets طبعا long thread وتحويلها لخيوط طويلة لصنع الحقائب الملونة and chairs و carpets السجاد.
نيجي بقى لتالت سؤال معايا. read the following text then answer the question. فبيقول لي in recent years يعني في السنوات الأخيرة transportation has undergone a remarkable transformation. يعني وسائل النقل شهدت تغيرا أو تحولا ملحوظا thanks to يعني بفضل advancement in technology يعني التطورات التكنولوجية. high tech transport systems يعني أنظمة النقل عالية التقنية such as electric cars زي السيارات الكهربائية bullet trains يعني القطارات السريعة planes الطائرات and self-driving vehicles والمركبات ذاتية القيادة are becoming more common across the world يعني أصبحت أكثر شيوعا حول العالم. These innovations يعني هذه الابتكارات not only save time ليست فقط تحتفظ أو توفر الوقت but also help reduce pollution لكن أيضا بتقلل التلوث and traffic congestion يعني والازدحام المروري يبقى بتقلل التلوث والازدحام المروري. electric cars يعني السيارات الكهربائية for example على سبيل المثال use batteries instead of fuel يعني بتستخدم البطاريات بدلا من الوقود making them environmentally friendly يعني بتجعلها أو مما يجعلها صديقة للبيئة. bullet trains يعني القطارات السريعة can travel at extremely high speeds يعني تستطيع أن تسافر بسرعات عالية جدا making long distance travel much faster يعني مما يجعل السفر لمسافات طويلة أسرع بكثير. planes are used for delivering goods in busy cities يعني بتستخدم الطائرات في تسليم البضائع أو توصيل البضائع للمدن busy cities يعني المدن المزدحمة. while self-driving cars بينما السيارات ذاتية القيادة use sensors and artificial intelligence يعني بتستخدم الاستشعارات والذكاء الاصطناعي to navigate roads without human input يعني للتنقل على الطريق أو للتنقل على الطرق بدون تدخل الإنسان أو بدون تدخل بشري. high tech transport يعني وسائل النقل عالية التقنية aims to make travel بتهدف إنها تجعل السفر safer أأمن faster أسرع and more sustainable وأكثر استدامة. As cities continue to grow ومع استمرار تطور تلك المدن أو هذه المدن these technologies will likely play a major role in shaping the future of transportation يعني من المرجح أن تلعب هذه التقنيات دورا رئيسيا في تشكيل مستقبل النقل. high tech transport systems يعني أنظمة النقل عالية التقنية like electric cars زي السيارات الكهربائية bullet trains القطارات السريعة and planes والطائرات are changing how we travel يعني بتغير طريقة سفرنا. These advanced vehicles يعني هذه المركبات المتقدمة are faster أسرع safer وأأمن and more eco-friendly وأكثر صداقة للبيئة. تعالوا بقى نشوف الأسئلة. أول سؤال بيقول لي choose the correct answer. number 1 بيقول لي what is the main idea of the passage إيه هي الفكرة الرئيسية للباسج. cars are better than trains يعني السيارات أفضل من القطارات ولا technology makes transportation expensive ولا التكنولوجيا بتجعل وسائل النقل أغلى أو مكلفة أكثر يعني ولا high tech transport improves travel يعني وسائل النقل عالية التقنية بتحسن السفر. طبعا دي الإجابة الصحيحة. number 2 بيقول لي which type of transport can deliver goods in cities يعني ايه اي وسائل النقل اللي بتستطيع انها توصل البضائع in cities في المدن. قال لي planes ولا electric cars السيارات الكهربائية ولا bullet trains القطارات السريعة ولا buses. طبعا قرأناها planes. بنشوفها هنا في الباسج تاني. قالك هنا planes are used for delivering goods in busy cities بتستخدم في نقل البضائع في المدن المزدحمة. نيجي بقى نمبر 3 بيقول لك mention the name of two high tech transport systems يعني قول لي 2 من أنظمة النقل عالية التقنية. فتعالوا نرجع تاني للباسج. فقال لي هنا ايه high tech transport systems such as electric cars bullet trains and planes and self-driving vehicles. يبقى هناخد أي 2 من دول ونقول مثلا electric cars and bullet trains وده إجابة نمبر 3. number 4 بيقول لك why are electric cars considered better for the environment ليه السيارات الكهربائية بتعتبر أفضل للبيئة. تعالوا نرجع تاني للباسج. فقال لك هنا ايه electric cars use batteries instead of fuel يعني بتستخدم البطاريات بدل من الوقود making them environmentally friendly بتجعلها صديقة أكثر للبيئة. يبقى دي إجابة number 4 يبقى لأنها بتستخدم البطاريات أكتر أو بدل من ايه الوقود.
نيجي بقى لخامس سؤال معايا، بيقولك summarize the text in 2 sentences. لخص للنص ده كله في جملتين. تعالوا نرجع تاني للباسج. فعندك تلخيص النص ده كله في آخر جملتين هنا لما قالك high tech transport systems، يعني أنظمة النقل عالية التقنية like electric cars, bullet trains and planes are changing، يعني غيرت لنا how we travel، طريقة السفر. These advanced vehicles، هذه المركبات المتقدمة are faster, safer and more eco-friendly، يعني أسرع وأأمن وصديقة للبيئة أكثر. فتلخيص الباسج كله في آخر جملتين دول. أو ممكن نقول إن the text discusses، بيناقش how modern technology، يعني كيف كانت التكنولوجيا الحديثة is changing transportation، كيف غيرت وسائل النقل through electric cars، من خلال electric cars السيارات الكهربائية، bullet trains القطارات السريعة and self-driving vehicles والمركبات ذاتية القيادة. These advances، يعني هذه التقدمات أو التطورات aim to make travel faster، بتهدف لإيه؟ لجعل السفر faster أسرع، safer أأمن and more eco-friendly وأكثر صداقة للبيئة. نيجي بقى لنمبر 6، بيقولك what do you think will happen to transportation in next 20 years، يعني ماذا تعتقد اللي هيحصل في وسائل النقل في ال20 سنة القادمة. ده طبعا انت وخيالك بقى تقول لي ايه الترانسبورتيشن في 20 سنة القادمة هيحصل فيها ايه. بس ممكن نقول مثلا in the next 20 years، في ال20 سنة القادمة ايه اللي هيحصل بقى. transportation، وسائل transportation، وسائل النقل ايه اللي هيحصل لها may become fully automated، يعني هتكون ذاتية تماما automated with more electric vehicles used daily أو used in daily life، بتستخدم في الحياة اليومية. يعني وسائل النقل ربما تصبح ايه ذاتية بالكامل with more electric vehicles، بمركبات كهربائية used in daily life، بتستخدم في الحياة اليومية. وانت بقى وخيالك زي ما قلت لك اكتب اي اجابة تنفع ان انت تتوقع ايه اللي هيحصل في الترانسبورتيشن في ال20 سنة القادمة. نيجي بقى الرابع سؤال معايا، بيقول لك choose the correct answer from A, B, C or D. number 1 بيقول لي we usually use the A in hot months، يعني احنا بنستخدم ايه في الاشهر الحارة. تلسكوب ولا هيتر السخان ولا بلندر اللي هو الخلاط ولا كونديشنر اللي هو التكييف، طبعا اكيد كونديشنر. number 2 بيقول لك A is a large area of land that is covered in trees، يعني قطعة كبيرة من الأرض مغطاة بالتريز بالأشجار. ده ايه اوشن محيط ولا فورست غابة ولا سي بحر ولا ديزرت صحراء، أكيد فورست. نمبر 3 بيقولك the food is horrible. the word horrible here means معناها ايه. الطعام horrible معناها ايه، bad سيء ولا good جيد ولا sad حزين ولا happy، طبعا bad سيء. نمبر 4 بيقولك we add the prefix ايه to get the opposite of the word agree، عايزين نجيب مضاد أو عكس agree، فطبعا بنقول disagree. نمبر 5 بيقولك some animals prefer grasslands habitats. the word habitat here means، يعني بعض الحيوانات بتفضل مواطن الأراضي العشبية أو الأراضي الزراعية. في habitat هنا معناها ايه، sport رياضة ولا event حدث ولا time وقت ولا place مكان، أكيد place مكان. نمبر 6 بيقولك the synonym of the word true، يعني مرادف أو معنى كلمة true معناها invent يعني اختراع ولا protect يحمي ولا correct يعني صحيح أو حقيقي ولا connect، طبعا correct. true يعني correct. نيجي بقى الخامس سؤال معايا complete the sentence with the correct form of the words between brackets، أصحح الكلمة اللي ما بين القوسين. نمبر 1 بيقول لي the lake is filled with water، طبعا fill ده جملة مبنية للمجهول passive بديل بالobject بالمفعول، يعني البحيرة بتمتلأ بالمياه، فطبعا هنجيب ايه هنا as والتصريف الثالث للفعل يبقى is filled. نمبر 2 بيقول لك if I had more free time، لو انا عندي وقت زيادة او وقت free I will read more books، هقرأ كتب اكتر. طبعا if بعدها ماضي بسيط يبقى الجزء الثاني would والمصدر، فهنقول would والمصدر would read. نمبر 3 بيقول لك would you mind help me
طبعا would you mind هل تمانع بيجي بعدها الفعل مضاف له ing فهنقول helping. نمبر 4 بيقولك after I had play I watched TV. فعندك after بتيجي بعدها ماضي تام، الجزء التاني ماضي بسيط، ماضي تام بيتكون من had والتصريف التالت للفعل فهنقول had played. نمبر 5 بيقولك he said me that he would travel to the USA. طبعا عندك هنا would travel وعندك said، ده فعل القول هيكون ايه told. بعد كده سادس سؤال معايا بيقولك ان انت عايز تكتب باراجراف عن a review او project you need to serve your country، يعني مشروع انت عملته لكي تخدم your country الدولة بتاعتك. طبعا انا كتبت لكم الموضوع ده، خدوا منه افكار. وبكده يكون فيديو النهارده انتهى، بتمنى لكم التوفيق جميعا. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعمونا باللايك، لو حابين تتابعوني اكتر ويوصل لكم اشعار بكل فيديو جديد بينزل على القناه ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه، كمان تفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصل لكم اشعار بكل فيديو جديد بينزل ان شاء الله. اشوفكم الفيديوهات القادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.